دلوقتي عايزين نحسب الفي ار بمعلومية الفي ار لما تكون الفي اس ثابتة، والاثبات ده مهم جدا جدا لان الدكتور قال عليه مهم والباشمهندس قال عليه مهم. دلوقتي برضه هنطبق في حكاية الشورت موديل، يعني هنعمل التأثير بتاع الكاباستنس. هنعوض بالمعادلة بتاعت كي في ال عادي، هنلاقي الفي اس بتساوي في ار زائد الاي في الامبيدنس بتاعت السلك. عايزين بقى نعوض نجيب علاقة اصلا بين الفي اس والفي ار والفي ار. هنلاقي ان احنا هنعوض في القانون بتاع الفي ار بتساوي جذر 3 في ار اي ار في كوزين الباور فاكتور اللي هي الزاوية بين الفولت والزاوية بين التيار. واحنا هنلاقي ان احنا عوضنا هنا طالما في جذر 3 يبقى احنا هنعوض بالقيم بتاعة اللاين، مش هنعوض بالقيم بتاعة الفيز. هنعوض بقى هنا بس دي القيم دي اللي في المعادلة دي كانت فيز، فاحنا هنحول الفيز دي اللاين علشان يبقى كل القيم اللي في المعادلة ماشية باللاين. فعشان كده هنقسم هنا على جذر 3 ونقسم هنا على جذر 3، وهنا اوريدي احنا كنا جايبين معوضين عن الكرنت اللي هو جايبينه بدلالة البي ار بس بدلالة يعني بس جبناه اصلا من معادلة اللاين. عشان كده جبنا المعادلة دي كده بتربط بين الفي اس والفي ار والبي ار. هنعوض بقى فيها ونعمل حكاية الزاوية دي اللي هي نعوض عنها بكوساين ناقص جي ساين. هتطلع لنا المعادلة دي. بعد ما جبنا المعادلة دي هنلاقي ان احنا هنا المعادله دي بس عند اللاجنج باور فاكتور. عند الليدنج باور فاكتور ايه اللي هيتغير؟ هنلاقي ان الزاويه بتاعه الكرنت اصلا هتبقى بالموجب، لان احنا زي ما شرحنا قبل كده ان هو بيبقى مش سابق الفولت، واحنا معتبرين ان الفولت الريفرنس بتاعنا بزيرو، فهيبقى هي موجب. فهنلاقي ان التعويض عن الزاويه دي هنا بالكوزاين والساين هيبقى هنا الاشاره موجب. هنلاقي لما نعوض في الصوره النهائيه ان هتطلع لنا هنا بالنيجاتيف. هنا الاختلاف هنا ان هي عند الليدنج هتبقى الاشاره دي نيجاتيف، عند اللاجنج هتبقى الاشاره دي بوزيتيف. لو كان يونيتي باور فاكتور هتبقى الزاويه بتاعه الكرنت بزيرو اصلا، لان زاويه الفولت هي زاويه التيار. هنعوض هنا هنلاقي ان الساين راحت، يبقى هيطلع لنا القانون ده عند اليونيتي باور فاكتور. بعد ما جبنا معادله بتاعت الليدنج واللاجنج واليونيتي هنحل بقى باللاجنج على اساس ان اللاجنج هو الدكتور حل بيه في المعادله، حلينا على اساس انها لاجنج في المعادله في المحاضره. هنعوض هنا بالقانون اللي احنا جبناه قبل كده، ونضرب المعادلتين نضرب الطرفين في في ار. هنلاقي ان احنا لما نجيب الفي ار هنجيبها كماجنتيود، هتطلع كده نربع الطرفين هيطلع لنا المعادله دي. بعدين نحط الفي ار نحطهم كلهم في طرف واحد، هنلاقي ان طلعت لنا معادله بالدرجه الرابعه. بعدين نحلها بالقانون العام، هنلاقي هنا ان انا عندي الاي بتساوي 1 اللي هي بتاعت القانون العام، يعني ملهاش علاقه باللاينز خالص. البي هتلاقي ان هي هتطلع ماينس في اس سكويرد اللي هي دي ناقص 2 في ار اكس تان فاي، هي اساسا معامل الفي ار تربيع، لان احنا هنا هنحلها على اساس انها معادله في ار بس في ار من الدرجه الرابعه، فهنحلها على اساس ان هي في ار هنا في ار تربيع، في ار تربيع لكل تربيع، وهنا يبقى الفي ار تربيع، فهنحلها عادي بالقانون العام. وجبنا السي اللي هي الحد اللي هو ملوش علاقه بالفي ار، يبقى احنا كده هنعوض في القانون العام. بعد ما عوضنا في القانون العام هتطلع لنا الصوره دي. وعلشان نجيب الليميتنج فاليو بتاعت الفي ار هنساوي الحاجات اللي تحت الجذر ببعض عشان تطلع القيمه اللي تحت الجذر بزيرو. بعد ما سويناها بالزيرو هتطلع لنا المعادله دي. المعادله دي عند اللاجنج عند الليدنج الزاويه الرقم ده الاشاره دي هتبقى موجب. عند الباور فاكتور عند اليونيتي باور فاكتور هنلاقي ان الفاي اساسا عندنا بزيرو، فهنلاقي ان هي هتساوي في اس سكويرد على 2 اكس ال، وهي واضحه هنا. هنلاقي ان هي عند اليونيتي باور فاكتور طلعت كده، عند الليدنج باور فاكتور الاشاره هنا بقت سالب، عند اللاجنج احنا عارفينها انها موجب. بعدين هنرسم المعادله دي اللي هي معادله عادي من الدرجه الثانيه. هيطلع لنا ان احنا هنلاحظ هنا ان اكبر ماجنتيود هنا هيطلع هو الماجنتيود بتاع الليدنج، لان احنا بنطرح حاجتين من بعض، فلما المقام يصغر القيمه بتاعتي هتكبر. عشان كده هنلاقي ان الليدنج هي اكبر ماجنتيود عندي، واليونيتي هي الاقل منها على طول، بعدين اللاجنج هو اقل واحد. عشان لو مشينا حتى بالحته بتاعت الماجنتيود دي كده احنا اثبتنا القانون اللي بيربط الفي ار بالفي ار. ده استنتاج بقى المعادلات بتاعت الاكتيف باور والرياكتيف باور والابيرنت باور. هنا هنلاقي ان الاثبات ده سهل، لو مشينا وراه كده خطوه بخطوه هنلاقينا ان احنا جبناه على طول وكل حاجه مكتوبه بالتفصيل. وهنا دي معادله. المعادله هنا فكرتها ايه؟ فكرتها ان هو بيبقى في اول مطلوب عاطيني مثلا عاطيني الفي اس وعاطيني الفي ار وعاطيني يونيتي باور فاكتور. يونيتي باور فاكتور دي معناها ايه؟ معناها ان الكيو ال بتساوي الكيو
ار بتساوي زيرو. ليه هتساوي زيرو؟ لان انا عارفه ان اليونيتي باور فاكتور هي النسبه بين البي على الاس، وهنا عند اليونيتي باور فاكتور البي هتساوي الاس، فبالتالي مفيش عندي كيو، لان اصلا الاس بتساوي بي زائد جي كيو، فبالتالي انا عندي اساسا الاس البي بتساوي الاس، يبقى كيو هتساوي زيرو. هنعوض بقى هنا في المعادله بتاعه الكيو، نجيب الدلتا، بعدين هنجيب بعد ما جبنا الدلتا هنعوض فيها في معادله البي نجيب الباور. ده اول مطلوب. تاني مطلوب هو عاطيني البي ال. التاني هنا هنلاقي ان هو عاطيني البي ال وعايز بيقول لي اذا كان في كومبنسيشن ولا لا، او ايه القيمه بتاعت الكومبنسيشن بتاعتي سواء كان كاباستور او اندكتور. فهنا هو عاطيني القيمه بتاعت البي، فالمنطقي ان انا هعوض في المعادله بتاعت البي عشان اجيب الدلتا لان هي الوحيده المجهوله اللي عندي. بعدين هعوض في المعادله بتاعت الكيو بالدلتا الجديده اللي انا جبتها، هلاقي ان الكيو طلعت لي بالسالب. معنى ان الكيو طلعت لي بالسالب ان الكومبنسيشن بتاعتي معموله بكاباستور. ليه معموله بكاباستور؟ لان الكاباستور هو اللي بيطلع رياكتيف باور بالسالب. بعدين هنعوض في المعادله دي اللي هي بتساوي 3 دي فيز اي فيز ساين 90. ساين 90 دي ليه؟ لان الزاويه بين الفولت والكرنت بتوعي ب 90 في الكاباستور، والكرنت بيليد الفولت، فبالتالي الزاويه هتبقى موجب 90. هنعوض بالقيمه بتاعه الفولت اللي هو عطيها لي، بس هنعوض عنها بالفيز، وهنعوض بالقيمه بتاعه الكرنت بتاعتي. الكرنت هنا احنا قسمنا الفي على الاكس سي، الاكس سي اللي هي 1 على جي اوميجا سي اصلا، فهتطلع لما نقسم عليها هتطلع في البسط، بس هنا هتبقى اوميجا سي لان احنا عوضنا عن الجي اصلا بالزاويه اللي هي بتبقى 90، تطلع ساين 90. يبقى احنا كده الاوميجا بتاعتنا سواء 50 بقى في 2 باي او 60 على حسب ما يبقى هو مديهالي في المساله. لو ما ادهاليش في المساله هنعوض عنها، المنطقي ان هنعوض عنها ب 50. كده هنعوض كده احنا جبنا معادله فيها كل حاجه معلومه ما عدا السي، يبقى نعوض على السي في طرف تاني لوحدها، هتطلع لنا السي بالقيمه دي. المطلوب الثالث هو بيقول لي عند زيرو كومبنسيشن، فمعنى كده ان هو هيبقى عندي الكيو هتبقى بزيرو، فيبقى عندي هعوض بقى في المعادله بتاعتي اجيب الدلتا، ومن الدلتا هعوض اجيب البي، هتطلع لي بقى مش هنا بقى، هنا سوري مش هجيب الدلتا، هنا انا عندي الكيو وعندي البي فيهم مجهولين. المجهولين هم ايه؟ هم عندي الدي ار والدلتا، فهحل المعادلتين دول مع بعض اجيب الدي ار واجيب الدلتا. اللونج ترانسميشن لاين الاثبات بتاعه مهم. اللي احنا هنعمله كله في الاثبات بتاع اللونج ترانسميشن لاين ايه؟ ان احنا هناخد حته من السلك، حته صغيره جدا. الحته الصغيره اللي احنا هناخدها دي هيبقى ليها الكاباستنس بتاعتها وهيبقى ليها الامبيدنس بتاعتها، بس الطول بتاعها صغير جدا دي اكس، لان احنا اصلا اخدنا حته صغيره جدا من السلك. فهنطبق معادلات كي في ال عادي. الفي اكس هو الفولت عند نقدر نقول الريسيفنج يعني، وهنا الفولت عند الحته دي هيبقى في اكس زائد دي اكس اللي هو الفولتج عند الريسيفنج زائد الفولتج دروب اللي حصل على الحته دي، وبعدين الاكس زائد دي اكس اللي هو طول حته السلك اللي احنا اخدناها الصغننه اللي هي دي اكس. ليه بقى؟ لان احنا بنعتبر ان الطول عند الريسيفنج اند بيساوي زيرو، وبعدين بنمشي من ناحيته بقى بطول اللاين. يعني هنا هي دي الحته بس في الموضوع، ان احنا هنا بنعتبر ان الطول عندي بيبتدي من هنا بزيرو وبعدين يكمل هنا بالطول بتاعي عادي. بس في الاثبات احنا ثبتنا لان احنا اخدنا اي حته من السلك، فاخدنا اي حته من السلك على بعد بقى اكس من الريسيفنج اند، وعلى بعد اكس زائد دي اكس من الريسيفنج اند اللي هي المسافه دي خلاص. وهنا بيبقى هو عاطيني الزد الاوم بير متر والواي سيمنز بير متر. هنطبق كي في ال هيطلع لنا المعادله دي، يبقى دي اول معادله، وبعدين هنطبق كي سي ال هيطلع لنا المعادله دي. يبقى انا كده جبت معادله رقم 1 ومعادله رقم 2. هشتق المعادله دي هيطلع لي دي سكويرد بي اكس على دي اكس سكويرد بتساوي دي اي اكس على دي اكس في الزد، وانا عندي الدي اي اكس باي دي اكس جبتها من هنا اعوض بيها في القانون ده. يبقى انا كده جبت المعادله دي. بعدين هنقول ان انا عندي هنختار مش فرض، هو احنا عارفين ان الجاما بتاعتنا هتساوي جاما سكويرد هتساوي زد في واي، والجاما دي هي بارامتر من البارامترز بتاعت الترانسميشن لاين اللونج ترانسميشن لاين. هنعوض بيها في المعادله اللي احنا جبناها هنا، وهنحلها المعادله دي لان احنا عندنا معادله من الدرجه الثانيه هنحلها هنا او من الرتبه الثانيه. هنحلها هنجيب كده معادله الفي اكس
في اكس ده طول السلك عند اي نقطة. بعدين هنجيبها، هنعوض بقى في المعادلة دي، نجيب الاي اكس برضو، وبعدين نعوض بقى عند الريسيفنج اند هنحط الاكس بزيرو، لان احنا قلنا عند الريسيفنج اند بنعتبر ان طول السلك بيبتدي من الزيرو ويبتدي يزيد لحد ما يوصل للسندنج اند بالطول بتاع الترانسميشن لاينز بتاعتي. هنعوض في المعادلات دي ونكتب الخطوات كلها اللي احنا ماشيين بيها بحيث لو حد يعني يعرف احنا ماشيين ازاي. وبعد كده جبنا المعادلات بتاعتنا عند الريسيفنج والسندنج عوضنا بيها، هنلاقي ان احنا المعادلات النهائيه اللي طلعت لنا بالشكل ده. ومن خلال المعادلات دي هنعرف الاي والبي والسي والدي بتاعتنا، هنحطها على الصوره بتاعت التو بورت نتورك عادي. هنلاقي طلعت لنا الاي بالشكل ده والبي بالشكل ده والسي بالشكل ده والدي بالشكل ده. وبعد ما وصلنا للحاجات دي كلها هنقول ان احنا الحاجات اللي احنا فرضناها، ان الجاما بتساوي جذر زد وواي بتساوي الفا زائد جي بيتا، والحاجات دي الاسامي بتاعتها هي دي، ده البروباجيشن وده الاتنويشن، وكل واحد الشكل بتاعه هو. بعدين هنحل اكزامبل. الاكزامبل ده ايه؟ الاكزامبل ده احنا اول حاجه بنجيب البارامترز بتاعتنا اللي هي الالفا والجاما والبيتا، هنجيبهم من الزد والواي اللي هم عطوهم لنا كده جبناهم، ونجيب اللامدا اللي هي الويف لينث بتاع الموجه اللي انا بعتها، هتبقى 2 باي على بيتا عادي. وهنا حتى لو جبناها بالدايمنشنز عادي، ان الباي بتاع الباي راديان والبيتا بتبقى راديان بير كيلو متر او بير متر على حسب هي بير ايه بالظبط، بير يونت لينث. فلو الدايمنشنز دي ضاعت مع بعض هيبقى قارن من كيلو بالكيلو متر، فهتطلع لي فعلا ان وحده الويف لينث بالطول بتاعي اللي انا كنت ايه يعني متوقعه ان الدايمنشن دي تقدر. السي دي اللي هي سرعه انتشار الموجه اللي هي بتبقى اللامدا في الفريكونسي معروفه. وبعدين نجيب الاي والبي والسي ونعوض في المعادلات عادي، هتطلع لنا الحاجات دي كلها. بس هنا في حاجه، ان احنا بنجيب هنعوض من الزاويه دي بالديجري، يعني هنحول البيتا بتاعتنا اللي طلعت دي هنحولها للديجري علشان لما نعوض بيها جوه القوسين نعوض على طول على الاله، ما نحولش الموجه راديان والجو ده. وبعدين نجيب الزد سي اللي هي السيرش امبيدنس، وبعدين نجيب يبقى البارامترز اللي احنا بنحسبها في كل مساله لونج ترانسميشن لاين اللي هي ايه؟ الالفا والبيتا والجاما واللامدا والسي والزد سي. نيجي بقى لللوسلس لاين. اللوسلس لاين ده معناه ايه؟ معناه ان لاين مفيهوش لوسز، فمعنى كده ان انا عندي الار بتاعتي هتبقى بزيرو. عشان كده جايه من الحته دي، ان انا لما يبقى عندي الار بزيرو يبقى انا عندي الالفا هتبقى بزيرو، وده شرط، ده شرط من شروط اللوسلس لاين. يبقى انا لما اجي حتى ولما نيجي نثبتها بطريقه تانية هنقول ان انا عندي هيبقى مفيش ار، هيبقى عندي الزد بتاعتي كلها بيور ايماجينري اللي هي جي اوميجا ال، والواي هتطلع جي اوميجا سي. فلما نيجي نضربهم في بعض هتطلع جي اوميجا ال سي، فهتطلع كلها ايماجينري، يعني الجزء الريل اللي موجود في الجاما هيطلع بزيرو اللي هو الالفا. في حاجه تانية كمان من الحاجات اللي بتبقى من مواصفات اللوسلس لاين، لما يبقى الزد لود بتساوي ستيرج امبيدنس، دي لما تحصل يبقى انا عندي ده لوسلس لاين. هما دول الشرطين بتوعي، ان الزد اللي بتساوي زد سي، او ان الالفا بتساوي زيرو اللي هي بمعنى تاني الار بتساوي زيرو. ده اكزامبل على اللوسلس لاين. لما هو يبقى عاطيني اصلا في المساله عاطيني ان الزد بتاعتي بيور ايماجينري ما فيهاش ار، يبقى انا كده هستنتج على طول ان هي لوسلس لاين، لان الريل بزيرو يعني الالفا بزيرو. هبتدي اعوض واجيب البارامترز بتاعتي عادي، اهي الالفا بزيرو لان هو لوسلس لاين، ونجيب البيتا ونجيب اللامدا ونجيب السي والزد سي، البارامترز اللي احنا على طول متعودين نجيبها. هنشوف الحاله الثانيه لو هو عاطيني في المساله ان الزد لود بتاعتي بتساوي زد سي، هنجيب البارامترز بتاعتنا الاي والبي والسي والدي ونعوض في المعادله بتاعت الفي اس. يبقى انا كده اثبت ان الفي اس، يبقى سوري مش اثبت، يبقى انا هستنتج من هنا من المعادله دي ان انا لما في الحاله بتاعت اللوسلس لاين ان الفي اس بتطلع بتساوي الفي ار كماجنتيود مش كزاويه. ونعوض نجيب الاي اس، هتطلع برضو ان الاي اس بتساوي الاي ار كماجنتيود. ودول الاكزامبلز اللي فاتوا دول في حاله اللوسلس لاين. هنا دي القوانين بتاعت الباور اللي هم الاربع قوانين. بس هنا نخلي بالنا من حاجه، ان البيتا دي هي الزاويه بتاعت البي، والالفا هي الزاويه بتاعت الاي، ملهاش علاقه خالص بالبارامترز بتاعت اللونج ترانسميشن لاين، فدي نقطه مهمه نخلي بالنا منها. في عندي هنا اكزامبل ان انا بيقول لي الزد بتاعتي جي 290، معنى كده ان انا عندي الامبيدنس بتاعتي هتبقى
يعني الالفا هتبقى بزيرو، وعشان كده انا عرفت ان هو لوسلس لاين. ابتدي بقى اعوض في المعادله بتاعتي، هلاقي ان دايما بتطلع لي المعادله دي في حاله ان انا لما يكون عندي الار بزيرو ويبقى شورت وورد. ده اكزامبل تاني على اللوسلس لاين، وده اكزامبل تاني برضو موجود في المحاضره. الجرافيكال ميثود بقى، هنا المعادله دي انا عندي الاي ار بتساوي اي سي قصدي زائد اي ال، فانا هرسم عادي في حاله لما يكون هرسم عندي دلوقتي الكرنت بتاعي اللي ماشي هنا هيبقى اي ال زائد اي سي. عندي الاي ال اللي ماشي هنا هيبقى ماشي في الار وهيبقى ماشي في الزد بتاعتي، فهمشي هقول ان الكرنت اللي ماشي في الاندكتور بيبقى لاج، فهرسم الكرنت بتاعي لاج، ارسم الاي اللي بتمر في الار وارسم الاي اللي بتمر في الاكس ال. دلوقتي فاضل الكرنت بتاعي الاي سي لما يمر هنا برضو، لان احنا عملنا ان الاي اللي ماشيه توتال في الار زي جي اكس ال ان هي عباره عن اي ال زائد اي سي، فهنعمل مره انها اي ال وهنعمل مره انها اي سي. بعد ما عملنا خلصنا ان الكرنت اللي ماشي في الكرنت اللي ماشي في الامبيدنس بتاعتي ار زي جي اكس ال، هنرسم الكرنت بتاعي اللي هو الاي سي، وهنا هنرسم الكرنت موازي. هنا الاي سي بيبقى عمودي على الفي ار وبيبقى ليدنج، يعني زاويته اكبر من زاويه الفي ار بمقدار 90 درجه. هنرسم هنا الكرنت اللي ماشي في الاي ار بيوازي الكرنت اللي احنا راسمينه من هنا، وبعدين عمودي عليه هنرسم الاي اللي ماشي في الاكس ال. يبقى احنا كده جبنا كل حاجه بتاعتنا موجوده. بعدين علشان نجيب بقى المحصله بتاعتي، هجيب المحصله بتاعت الاي سي اللي ماشي في الاكس ال والاي ار، فهوصل الاثنين دول ببعض واوصلهم كده على خط ماشي كده وخط طويل، واشوف على حسب هنا الفي اس دي هتقطعه امتى. هنا الخطوات مكتوبه عادي، وهنلاقي ان احنا بنفتح البرجل من نقطه البدايه اللي هي زيرو بقيمه الفي اس اللي احنا عايزينها لحد ما تقطع الخط ده في قيمه في نقطه معينه. بعد فتحنا البرجل ورسمنا دايره كده، قطعت الخط ده في النقطه بتاعت الفي اس. هنرسم الخط ده كده، بس احنا راسمين الرسمه دي تو سكيل، عشان طالما هنرسم ونجيب قيم من الرسم يبقى دي لازم تبقى تو سكيل. فهنلاقي ان دي الاي سي اكس ال اللي طلعت كده انا عرفت قيمتها، وبالتالي هقدر اعوض واجيب قيمه الاكس ال بتاعتي والسي بتاعتي. كده هنقدر نجيب السي بتاعتنا. عايزين نجيب بقى البي ار والكيو ار من الرسم برضو، هنلاقي ان احنا هنا هنرسم، عايزين بقى نعمل الجرافيكال ميثود دي للكيو ار والبي ار. فاحنا اول حاجه بنرسم العمود بتاعنا، بس نخلي بالنا من حاجه ان هنا ان الكيو ار بتاعتي بتبقى بالبوزيتيف وفوق بتبقى بالنيجاتيف. ليه؟ لان الجزء اللي تحت ده هو اللي انا برسم فيه اللاجنج، وطالما برسم فيه اللاجنج يبقى هو بيسحب كيو بالموجب، عشان كده الكيو اللي هنا بتبقى بالموجب. وبعدين نرسم البي ار والكيو ار بتاعتنا، نجيب من خلالها الاس ار، وبعدين نرسم هنا الجزء بتاع الاي في ار سكويرد بي. هنلاقي ان الاي في ار سكويرد بي الزاويه بتاعته بيتا ناقص الفا، وبنرسمه في الحته دي بالذات. يعني الباشمهندس قال لنا مش بنرسم، يعني ما قالناش ليه بنرسمه هنا بالذات، يعني ليه اثبات، بس احنا ما نشغلش بالنا بالاثبات ده. وبعد ما جبنا الحته دي وجبنا الحته دي عرفنا اماكنهم فين، هنلاقي ان المعادله دي ان الاس ار بتاعتي هي المحصله بتاعت الفي اس في ار على بي بالزاويه دي ناقص الحته دي. فبالتالي هنلاقي ان احنا الجزء بتاع الفي اس في ار على بي لازم يترسم كده، بحيث ان الاس ار تبقى هي محصله الجزء ده والجزء ده. عشان كده لازم نرسمه بيوصل بين الجزء ده، بين الاي في ار سكويرد على بي وبين الاس ار. هنا الجزء ده بتاع الكومبنسيشن. هنا انا باخد السنتر بتاعي هنا بالطول بتاع الاي في ار سكويرد على بي. بعدين من مكان السنتر ده بفتح بالبرجل بالطول بتاع في اس في ار على بي، وارسم دايره بتاعتي كامله. وبعدين ارسم البي وارسم الكيو اللي هو عطيهولي في المساله، الكيو اللي واصله لللود والبي اللي واصله لللود. لو وصلتهم ببعض ولقيت ان الاس بتاعتي بتقع على الدايره دي، يبقى انا كده هعرف ان هو اصلا مفيش كومبنسيشن. لو لقيت ان انا رسمت البي ال ورسمت الكيو ال بتاعتي وطلعت الاس ار بره الدايره دي، يبقى انا هعرف في الحته دي ان انا عندي عندي كومبنسيشن. وقيمه الكومبنسيشن بتبقى الحته دي اللي هي الزياده عن الاس ار من غير كومبنسيشن. نيجي بقى للفولتج بروفايل، اخر حاجه واهم حاجه موجوده في المحاضره الاخيره. والمحاضره الاخيره بس ممكن نبص
عليها بصه على الحاجات اللي موجوده فيها المسائل اللي موجوده فيها على الجزء ده بالذات. في حاله ان انا عندي في اس بتساوي في ار كماجنتيود، المتوقع ان انا عندي مفيش كيو هتمشي، لان الكيو بتمشي من الماجنتيود الاعلى للماجنتيود الاقل، وانا هنا عندي الاثنين متساويين في الماجنتيود. بس انا لما بحل المسائل بلاقي ان الكيو ار هنا مثلا بوزيتيف وهنا بنيجاتيف. طب معنى ايه ان الكيو دي ظهرت؟ معنى كده ان انا في عندي نقطه في النص الماجنتيود بتاعها اعلى من الفي اس ومن الفي ار، هي اللي بتوزع كيو للجزئين دول. طب ليه انا افترضت ان الفي اللي في النص اعلى من الفي اس والفي ار مش اقل منهم؟ لان انا عندي الكيو اس اصلا كان بالنيجاتيف، الكيو ار بقى بوزيتيف. طب الفرق الزياده اللي زاد في الريسيفنج عن السندنج ده جه منين؟ معنى كده ان انا عندي في نقطه في الفولت اعلى، لانها الكيو هتمشي من النقطه الاعلى للنقطه الاقل، فبالتالي الكيو هتمشي ناحيه السندنج والكيو هتمشي ناحيه الريسيفنج، الكيو هتمشي ناحيه السندنج. عشان كده الكيو ار زادت قيمتها عن الكيو اس. والحاله دي بتبقى في حاله ان الامبيدنس بتاعت اللود اصغر من السيرج امبيدنس لود. في حاله بقى هنا ان انا عندي بعتبر ان انا الفي ام اقل، ليه؟ لما يكون عندي كيو اس بوزيتيف ولما يكون عندي كيو ار نيجاتيف، لان معنى كده ان في نقطه في النص نقطها اقل من الفولت بتاع الفي اس والفي ار، هي اللي بتسحب الكيو اللي موجوده في السندنج، عشان كده خلت الكيو اللي موجوده في الريسيفنج بالنيجاتيف. في حاله بقى ان انا عندي الامبيدنس بتاعت اللود بتساوي ستيرج امبيدنس لو، يبقى انا عندي في اس بتساوي في ار، الفي اس بتساوي في ار بتساوي اي نقطه موجوده على الخط اللي بينهم، مفيش نقطه اعلى ولا نقطه اقل. بس